بعدها مصالح الامن قالوا لي برك يعني كمل معاه، وشنو كي يتصل بك ولا تكون رسائل في الواتساب بيناتكم ولا يعني بعثهم لنا. وانا كما كان الحال كان كل ما يبعث لي الرسائل ولا كنا نهضروا كما قلت لك بالاسبانيوليه، لانه français ماناش maîtriser بزاف، وهو يهضر مليح اسبانيوليه. كان يبعث لي الرسائل، انا واش كنت ندير؟ كنت نبعث الانسان اللي كان مستكلف بيا في الامن، كنت نبعثهم له يعني باش نكونوا كاع واضحين. بقينا هكاك على اتصالات كلش انا وايفان هذايا. الرسائل الاولى كانت عادية، كان بعث لي رسائل عاديه، واش راك، ça va، نتلاقاو نهار الفلاني. كانت الرسائل الاولية هذوما كانوا normal. بعدها زاد بغى يبرمج معايا لقاء، عيط لي، وافقت عليه. اللقاء تاعنا كان le 27 جوان 2023، عاود تلاقينا في نفس المكان في ساحة الامير عبد القادر. زاد جا عندي، تلاقينا ثم، هبطنا مباشرة لل centre culturel français. وكانوا حاضرين نفس الاشخاص، هو وهذيك المراة كبيرة وهذاك الرجل الكبير، كانوا بين ثلاثة ثم قاعدين. مور ما كان يسقسيني على صحتي وعرف باللي يعني صحتي راهي سليمة وكلش، كان باغي يبعث لي النيجر باش يدخلني directement في un groupe ثم عندهم اللي كانوا موجدين ثم في النيجر وتابع ليهم، un groupe terroriste، باش انني نقاتل معاهم ولا ça dépend ال projet تاعهم، يعني باش لازم ندير ثم l'essentiel امور يعني قتالية ولا امور تاع سلاح، امور اللي ماشي مليحة. وعلى حساب درتو هو كان دائما شغل يقول لي بلي ماشي كحطول تما، تقعد تما 6 mois برك وكلش، ودائما كي شغل كان يقول لي بلي حنا نعطوك دراهم، حنا نعطوك دراهم. قال لي بلي هذيك 6 mois اللي تبقاها تما نعطوك 50,000 اورو، يعني 50,000 اورو. قال لي وتعاود تولي وصاي. بيير قصرنا normal، مبدئيا بدينا نقصرو normal. بعدها قال لي عندنا خدمه، كي شافوا دوك الوراق وكلش قال لي عندنا خدمة وحده اخرى حبينا نديرها لنا وكلش، اللي هي حبوا يبعثوني exactement ل Alger Centre، الاحياء الشعبية تاع Alger Centre، كيما باب الواد، مغاريه، لوساندي والحراش. هنايا كانوا يحوسوا على معلومات كيف على الاشخاص المتطرفين. donc كملوا مع تيبازا مثلا، خاطش علاه كي ديت لهم خدمة تيبازا تاع الاشخاص المتطرفين بغاو يدوروا للجزائر Alger Centre، نفس الخدمة اللي درتها في تيبازا عاودوا طلبوها مني باش نديرها في الجزائر في العاصمة. قالوا لي وشنو كي تكمل في الخدمة هذه نحبسوا الواتساب. قال لي نهضروا في application واحدة اخرى، قال لي télécharger ها واسمها واير، قال لي télécharger ها، قال لي تسمي روحك نتايا باسم وانا نسمي روحي باسم، شغل des pseudos هكذا، باللي كي نهوس عليك نلقاك غير انت، وانت تحوس على بهذا الاسم تلقاني غير انا. انا قال لي سمي روحك انت ريال مدريد، وهو سمى روحو بزافي، يعني كي نحوس عليك بهذا ريال مدريد كاين غير انت ريال مدريد. خلاص ما كاش مشكل. خرجت منك بالك كانوا يأسوا فيا ولا حاجة، خفت بالك يكونوا يتبعوا فيا، يعني المصالح تاعهم الجماعة تاعهم، خفت لي كانوا يتبعوا فيا ولا حاجة. هبط directement للدار، هبط للدار دوشت ريحت، زدت شوية برك اتصلت بهذا الانسان اللي كنت نساق معاه من المخابرات الجزائرية، تلاقينا، حكيت له واش صرا واش دار في القصره تاعنا واش demanda مني واش طلب مني، حتى l'application اللي قال لي عليها، يعني قلت له كاع واش صرا. وافقوا لي، قالوا télécharger ها، يعني كمل. والاعمال هذوك شغل اللي demanda هم اللي كنا هما يدبروا يصانهم، يعني الامن تاعنا هما اللي يدبروا يصانهم.